أهلا بيكم. النهاردة هنعمل مع بعض لقمة القاضي أو الزلابية. هنعملها بأكتر عجينة مظبوطة ليها، وكمان هتطلع معانا مقرمشة وكور متساوية، يعني شكلها هيكون منظم جدا. وكمان معانا أسرار مهمة قوي في الفيديو ده. يلا بينا نبدأ على طول بالطريقة. بس قبل ما نبدأ ما تنساش اللايك والشير لو انت على الفيسبوك، سبسكرايب لو انت على اليوتيوب. أنا رباب حامد. معايا كوبايتين من الدقيق عليهم رشة من الملح، ومعلقة كبيرة من الخميرة، معلقة صغيرة من البيكنج باودر، ومعلقتين من اللبن البودر، ومعلقتين كبار من السكر. وعايزة اقول لكم ان دي تكات مهمة جدا، اللبن البودر والسكر مهم معايا قوي في عجينة الزلابية. ومعايا كمان كوباية من المية الدافية، وطبعا لو احتاجنا تاني هنزود، بس هنقلب كده ونبدأ نعجن ونشوف هنحتاج مية تاني ولا لا. العجينة بتكون مش سايلة قوي ومش تقيلة قوي، يعني بيبقى فيها مطة كده حلوة. انا هنا احتاجت كمان نص كوباية من المية الدافية، وهقلب بقى بالمضرب كويس جدا وافضل اقلبها. ممكن تستخدمي مضرب كهربائي او عجان، مفيش مشكلة ابدا. معايا بقى التكة الاخيرة وهي 3 معالق من الكاستر، ممكن تستبدليهم بالنشا الابيض. هقلب كويس جدا لحد ما اوصل للقوام اللي احنا شايفينه في العجينة ده. شايفين لونها حلو ازاي، وكمان قوامها حلو قوي. انا فضلت اعجن فيها حوالي بالظبط 4 دقايق. هنسيبها بس تخمر، نغطيها بكيس كويس جدا وبعدين نسيبها تختمر ونرجع نشوفها مع بعض. ده شكلها بعد التخمير حوالي بالظبط نص ساعة، وكانت خمرت معايا، هي ما غابتش معايا لان انا استخدمت مية دافية. هخرج منها الهواء كويس جدا بالشكل اللي احنا شايفينه ده، يعني مش هنقلب قوي. شايفين طبعا قوام العجينة عامل ازاي. كده انا سخنت الزيت كويس جدا، وطبعا لازم يكون غزير زي ما احنا شايفين كده. وبدأت اخد قطعة قطعة بالمعلقة، ولازم تكون قد بعضها علشان الكور تطلع متساوية. وجنبي طبق فيه زيت بستعين بيه، وكل شوية بحط المعلقة في الزيت وارجع اخد العجين. لو حابة تستخدمي طبعا قمع او كيس حلواني مفيش اي مشكلة ابدا، بس دي احسن طريقة هتعملي بيها الزلابية، علشان كده بيسموها لقيمات، يعني بنلقمها بالمعلقة بمعنى اصح. انا دلوقتي عملتها نص سوا زي ما احنا شايفين كده مع بعض، محمرتهاش للاخر، ودي خطوة مهمة قوي وسر مهم جدا في عمل الزلابية. اقلبهم بس يا دوب ياخدوا لون بسيط ونبدأ نطلعهم. هنفردهم على صينية وبعدين نرجع نحمرهم تاني. ده شكل الزلابية قبل ما احطها في الزيت للمرحلة التانية. شايفين لونها فاتح ازاي، وكمان هي بردت جدا لاني كنت مفردها على صينية وعليها ورقة زبدة. هقلبها كويس جدا وبعدين هتبدأ تاخد معايا اللون الذهبي الجميل ده. وطبعا الخطوة دي مهمة جدا، ان هي تديكي قرمشة حلوة قوي للزلابية، يعني ان انت تحمريها على مرحلتين، دي خطوة مهمة جدا. هفضل اقلب يمين وشمال زي ما احنا شايفين لحد ما اوصل للون المتساوي الذهبي ده، تبقى كلها لون واحد يعني بمعنى اصح. شايفين طبعا واضح ان هي مقرمشة ولونها حلو جدا. كده انا خلصت كل الكمية. معايا الشربات انا جهزته ب3 كوبايات من السكر، عليهم 1.5 كوباية من المية. لحد ما يبدأ يغلي بضيف عصير نص ليمونة، وبعد الغليان بربع ساعة بطفي عليه. ولازم الشربات يكون بارد جدا، مينفعش استخدم الشربات سخنة او دافي. وهبدأ اضيف كده واحدة واحدة زي ما احنا شايفين مع بعض. بالهنا والشفا. في الفيديو الجميل ده شفنا ازاي نعمل لقمة القاضي او الزلابية بطريقة سهلة، وكمان اسرار مهمة جدا اتعلمناها مع بعض. هنطلعها عجينة مظبوطة وكمان متساوية ومقرمشة، يعني مش هيبقى شكلها وحش وهتكسفك قدام ضيوفك. جربوها بطريقتي وما تنسوش تسيبولي رأيكم في التعليقات. ولو عجبكم الفيديو اتشرف بمتابعتكم على قناة أكلة ووصفة على الفيسبوك واليوتيوب بنفس العنوان.